السلام عليكم طلاب المدارس العراقية. طبعا قبل بداية الفيديو لا تنسون تخلون like الفيديو وتشتركون بالقناة. ضروري كل شخص يشوف هذا الفيديو يخلي like للفيديو ويشترك بالقناة حتى توصل لآخر أخبار وزارة التربية العراقية على هاي القناة. طبعا اليوم عندنا خبر يقول وزارة التربية تقول أسئلة الدور الأول ستكون من ضمن المنهج المقرر خالية من التعقيد. طبعا يعني انه الاسئلة ما راح تكون اثرائيه، راح تكون من المنهج، وزاريه، من الاسئلة الوزارية اللي فاتت. وبالنسبة للصفوف الغير وزارية ايضا راح تكون من المنهج، راح تكون سهلة وغير معقده. ونوصي، طبعا هذا القرار من وزارة التربية بتوجيه حتى الصفوف الغير وزارية مطلوب من عندهم يجيبون اسئلة حصريا من المنهج، ممنوع اسئلة اثرائيه، ممنوع اسئلة صعبه، بسبب الظرف اللي مروا به الطلاب هاي السنه، بسبب الحرب، بسبب الأوضاع، بسبب العطل. نطالب المدارس وحتى الأسئلة الوزارية أيضا راح تكون من ضمن المنهج، ويا رب يسهل لكم. طبعا لا تنسون تخلون like لهذا الفيديو، تشتركون بالقناة وتتابعون قناتنا مال تليجرام، راح نخلي لكم الرابط مالتها بالوصف وبأول تعليق. دخلوا اشتركوا بيها حتى توصلكم آخر أخبار وزارة التربية العراقية.